ذلك لآية لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى سبحان الله क्या कहना कारी साहब वाह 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 ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله سبحان الله سبحان الله والضحى سبحان الله वाह वाह سبحان الله वाह वाह ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
الله سبحانه ووجدك عائلا فأغنى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. سبحان الله خالص الله سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. سبحان الله سبحان الله. बहुत खूब खालिसा. وما أدراك ما ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. سبحان الله سبحان الله. ليلة القدر خير من ألف
سبحان الله سبحان الله. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله